ما قال صلى الله عليه وسلم: وإن تعجب فعجب ممن رضي بالدنية وباع القضية في مقابل ما يسمى بالصحراء الغربية. وأيم الله وتالله ولعمر الله إنها لمقايضة رخيصة ومبادلة خبيثة دنيئة. لمثل هذا يموت القلب من كمد إن كان في القلب إسلام وإيمان. فمنذ متى أضحى استعباد الناس وسلبهم لأراضيهم محل بيع ومساومة؟ متى في أسماع الزمن؟ فيا من باع الأرض والشرف والدين أيا كان، ساسة حكاما أو شعوبا أو نخبا، فيا من باع الأرض والشرف والدين لن ترحمك الأجيال. سترمى في مزبلة التاريخ، فالديان لا يموت وعند الله يجتمع الخصوم. يبيع الأرض والتاريخ بالأرخص من فلس. يحكم في حمى بني صهيون. يظن بعض الساسة ويظن بعض الحكام أنه باعترافهم بالقدس ربما كانوا في حمى من شعوبهم والثمن البخس، فلا دولته قامت ولا أبقى على النفس. وضاع جهد أجيال فقد دفنوه في الرمص. أي والله ضاع جهد أجيال فقد دفنوه في الرمص. ورغم هذا الجرح العميق الثر إلا أن أملنا في الخيرين من هذه الأمة لا ينبغي إخواني أحبابي أن نرفع راية اليأس أو أن نرمي المنشفة. أمتنا لا تعرف اليأس، أمتنا لا تعرف القنوط، أمتنا أمة التحدي. فلا زال الخير كما ذكرت في غرة حديثي، لا زال الخير، فإني أهيب بجزائر الشهداء، بجزائر الإباء، ألا تستجيب لضغوط بعض الدول العربية، وأن تكون وفية لشهدائها، لثورتها، لمبادئها في مناصرة القضايا العادلة في كل أرض ومكان، وكذا الوقوف إلى جنب الشعوب المستضعفة التي تريد الانعتاق من براثن الاحتلال والاستدمار. وما دام الله معنا فلن يترنا أعمالنا. ما دام الله معنا فلن يترنا أعمالنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي في الله،